الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعينا الكرام، تحية طيبة لكم أينما كنتم. شوفوا العاصفة بدت عندنا، يعني قبل ساعة ما كان اكو ثلج، غرقنا وعلي. اوف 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 اوف. الله يساعدكم. بدن يطلع للمسرح، والله من نقلت لهنا بدن يطلعن للمسرح. شغلنا الضوء، وين الضوء؟ هذا الضوء. يا الله، شنو الاخبار؟ هذا جدد لزمن وذا جدد هم لزمن، بس ذني اكو شنو؟ ما شاء الله. لا ما تعود صلوات على وخر وخر بس وخر. احنا ما نريد نزعجك، بس شو نريد نقول لك؟ يعني شوية نعدل امورك. مجال مجال طنا مجال. ذني جدد بالفيديو اللي راح صورنا، هذا الفحل وهذا فحل عندنا، هذا لازم زوج هنا وزوج كان هنا لازمات. هذا الفرخ بعد الاسبوع ان شاء الله نحوله على النقل. القديمات وين هن؟ جبنا وجبة زواجل تخبل هسه، ان نريد نحولها للبيض الحمر، نزرقه جواهن. شوف الطيور كانت برا مبلله. نيتشا وين هي؟ شنو الاخبار يابا؟ غير طلعوا اللي هناك. شوف الطيور شلون مبلله، لان الحمر لا ما تجوه، يعني فد شي اوكي ان شاء الله. فرخ البدرنج شعله بحمراء الخبله تعطينا مجال. يا الله، هذا اللي هنا لما اي هسه شغل عدل. جبناه الخوش وجبة مال زواجل، لا الله راد اعطينا شوية مجال بس نشوف الطير. والله انت كلش مو صاحي، الشعلة بحمراء كلش طيره مو صاحية. طلعن الحمر هناك، حوله تعال حول هناك، نعطي لك مكان. وفتحنا كان هنا مسجونات، حولناه لهناك. طلعن التنهم، طلعن دق النجف اطلع. اراويكم الفرخ، هذا الفرخ اللي طلع عندنا تك بدرنج، بس ما شاء الله شلون جمالية. صلوات على محمد وآل محمد، شغل فول الفول. هواي عندنا وجبة زواجل والله، تقريبا قد جبنا تقريبا 37 طير. ايه 37 طير اكثر. هذا مالتنا القديم التهم. اطلع برا، باوع لهن شوية. لامات هنا ذني اللي طيور هاي كانت معلقه هنا، هاي مال الورق او مال الورق شنو مال هاي العودان، فشلناها ذبيناها هنا حتى يلمن من عندها الطيور خطيه. ماكو بعد بيض لسه، ما عندنا، لا ما عندنا بيض، بس هن على بياض ان شاء الله حتى يبدن يزرقن، يصير الشغل full okay. هلا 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 هلا، والله يخبل دق النجف. يعني هذا من حكيته بالفيديو اللي راح، 50 بيضة ما طلع عنا غير بس هذا. عبالنا كان بيها كمرليات وصفر وحمر حفاي، ويعني فد شي full راقي، بس ما طلع بس هذا. وشلون طلع؟ اسود بالبداية، قلنا خلاص هذا شغلته تعبانة كمرلي، حتى مو احمر ونقول والله احمر والحمد لله. هذا عندنا الفحل مالتنا هذا القديم، بس وين طيرته هي الحجية ذيك اياها؟ لحد الان كل شي ماكو، بس هذا تك فرخ سحبنا من عندهم، ولحد الان ما طلع عندنا شي صح يعني، او شي عدل من عندهم. هاي الطيرة الزوف هاي نريد نطبقها على هذا على الفحل القديم هذا. يعني شوية حمامات شايلات روحن، بس شنو يراد الواحد يشتغل عليها نكون شغل صحيح. زواجل لازم تنتقل بعد منا، لأن وجودها هنا ما أعتقد أكو بفائدة. نحوله لهناك، نحولهن كلهن، يبقى هنا بس الحمر إن شاء الله منا للصيفية. فنسوي نفد 30-40 طير، يعني جيبوا زرق بالبيض مالهن. احنا التور هم مالته كان عندنا زوجين، وقد سويناهن بالبداية. طلعنا 18 فرخة من عندها، يعني عدد سويناه كلش حلو. ليش؟ لأن عندنا دايات وزواجل اللي نزرقهن، نزرق البيض جواهن. هسه هاي واحدة من البيض نجحت هنا جوا ذني. هناك واحدة كانت فوق، بس ما ادري اختنق الفرخ بالبيضة وراحت خربت الشغلة. خلينا نحول البرج الزواجي نراويكم اللي جبناهن. يا الله والله كتنا الثلج. شني هاي؟ تعال وعالج واشتغل على العلاجات هنا. ايش ما بيك تشتغل اشتغل، يعني مثل ما تشوفون ثلج قيامه. هذه الزواجل اللي جب، هاي كلها الطيور جدا، هذه اللي هسه حاليا جبناها. لان البيض مخفوقات 600 كيلو، يعني فد طيور حلوه تقدر واحد يشتغل عليهن شغل يطلع من عندهن شيء. نريد نبقيهن، بس نريد شو نسوي؟ لازم ثلاث ابراج تصير، يعني للبيض بريج، للحمر بريج، والهاي الباقي الحمام العساكر ذني هم نخلي لهن برج لهن خاص وحدهن. نبدي نطبقهن. هسه احنا شغلهن كله راح نحوله على الحمر. كل ما يبيضن زوج خلينا هاي الخانات، نريدهن يزوجن براحتهن، بس من يزوجن ان شاء الله نبدي نشتغل عليهن، يعني نوقتهن ويا الحمر، نزرق بيض حمر جواهن لحد ما يكثر الاحمر ويصير عندنا عدد حلو لا بأس به. من بعدها ان شاء الله نبدي نطلع من هاي الزواجل ونبدي نشتغل على حمام، يعني عليهن الدور، نسحب من عندهن بنات، بس طيور يعني متوسطة وطويلة فد يعني هن من 100 يشتغلن عندنا، من 100 كيلو وانت صاعد 800 700 يشتغلن براحتهم، يعني طيور قوية مجربة، كلها طيور مسابقة هاي. وذن كلهن خواتهن اللي حققن عندنا تحقيق كلش قوي. هالمرة رحنا كفيناهن من الجناي مالهن، حتى جنايهن ما يعرفهن قد ما احنا كاشفيهن. يعني لو يعرف هاي الطيور اللي هن أدت هذا الأداء الصحيح ما يهدهن يعني بسهولة. بس على العموم هي الفكرة أصلا اللي مسويها تكون ثلاث براجة، فد عدد كبير مال بيض، فد 50. قلنا نبقي السود، نبقي هذه الطيرة ونبقي هذا الأشعل، ذني ذبن سود زناقي. هاي الطيرة سابقت عندنا وحققت تحقيقات حلوة. يصير النيشان ويا ذني البيض، يعني فد 50 أبيض وياهن زوج سود نيشان، هذا برج وحده. وبعدين هاي الزواجل هماته عدد نطلع لنا فد وجبتين افراخ، 50 70 شنو اللي نقدر نطلعه من عندهن هو نطلعه. الدور الحمر هم ما تنسون، الحمر الهدف اصلا للمية، يعني يقوم يطير عندنا 100 احمر، بعد هي توفيق من الله، احنا ما نقدر يعني نضمنها 100% شنو اللي يطلع وشنو اللي يعني نقدر نسويه، شنو اللي ما نقدر نسويه شنو، بس احنا علينا العمل وعلى الله سبحانه وتعالى التوفيق. هذه اخر مستجداتنا، قلت نصور لكم فيديو. ان شاء الله اكو اسئله جاي تجي، يا ريت توصلونا باسرع وقت القناه 1000 مشترك حتى نقوم نبدي نسوي بث، واللي عنده سؤال لان نقدر نجاوب عليه من البث المباشر. مشكله اليوتيوب جو 1000 بعد ما تقدر تسوي بث مباشر، فاكو اسئله جاي تجي من هواي ناس. طبعا هي الاسئله احنا شنو اجوبتها، اكو فيديوهات الها بالقناه، فيا ريت يا ريت ترجع ولو كان فيديو قديم بس ترجع له، يعني الطيور اللي تحط حط على الجيران، الامراض، العلاجات، الطبقات، هواي اكو امور احنا مجاوبين عليها بفيديوهات. فافتح دائما القناة وارجع على الفيديوهات اللي المنشورة قبل او قديما، تلقى بيها هواي اجوبة على اسئلتك. اذا ما لقيت اكتب لنا تعليق واحنا جهد الامكان نقدر نجاوب عليه. هاي شغلة. شغلة ثانية مثل ما قلت لكم، وصلونا القناة الى 1000 مشترك حتى ان شاء الله نبدي نسوي بثوث وعلى مود نجاوب على اسئلتكم. نتفق على مثل هذا اليوم راح نسوي بيه بث، وحتى يكون عدد اكثر موجودين حتى نستفاد يعني فائدة كبيرة. الكل اللي نعرفه نجاوب عليه حسب الخبرة اللي اكتسبناها بالنسبة للزاجل. او باقي الطير. هو الطير طير كله، ان كان زاجل وان كان غير الزاجل، هو يبقى طير حمام ونفس الشغل عليه. حبايب قلبي، لهنا ان شاء الله راح انهي الفيديو لان باردة وطمنا الثلج طم. انهي الفيديو واترككم في رعاية الله، واعتذر على الاطالة.